باشا رحلة سعيدة. يا ويلي كان ام عصام دلوقتي. ام عصام بتحوش معايا حق المحل. الجدع ده كان هنا امبارح برضه؟ لا اللي واقف ده ابو دقن ده. هتلاقيه بس باين عليه عطلان. ايه؟ باين عليه عطلان. مخه تعبان؟ ما اعرفش كده تحس هو ان مخه تعبان ما كانش ينزل الميه. والله بص اليخت ده بقى. بص يا ميمي دي رحلات دي ده من الرحله ب 170 جنيه مش عارف ولا ب 100 وكام. من 8 الصبح ل 5 حلو. ياخدك لحد سان ستيفانو وفي وجبه غدا ومشروب. العيال الصغيره مش عارف لحد سن كام كده. ولا ابو الباس. خد يا هلا. خد يا هلا يا لبسه. مش عامل اسامي. خد يا هلا. تعالى نطلع ننط من على